السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نحلل ال Insertion Sort Algorithm وبنعرف ال Time Complexity. يلا بسم الله نبدأ. في البداية يجب علينا أن نعرف ما هو الوقت الذي تستغرقه الخوارزمية. طب ليش لازم نعرف ال Time Complexity؟ مهم جدا أن نعرف كم من الوقت سيستغرق البرنامج حتى ينتهي من عمله. فبعض البرامج قد تستغرق ثواني، ساعات أو حتى أيام لتنتهي. إذا عرفنا التايم كومبلكسيتي للألغوريثم، إذا كانت مثلا بطيئة بإمكاننا نحسنها، نعرف هي ليش بطيئة، صح؟ إذا ما قدرنا نحسن التايم كومبلكسيتي بإمكاننا نصمم خوارزمية ثانية. عشان كذا time complexity مهمة جدا، مهمة جدا جدا جدا، لأن لازم نعرف البرنامج هذا كم بيستغرق من الوقت. إذا كان انتبهوا، إذا كان حجم الانبوت كبير، أهم شيء إن حجم الانبوت إذا كان كبير نعرف الأداء إذا كان حجم الانبوت كبير. لأن إذا كان حجم الانبوت صغير، يعني مثلا خلينا نقول إن في الانسرشن سورت إذا كان حجم الانبوت n صغير، يعني مثلا قولي 5 10 اللي هو يعني عدد صغير، البرنامج بيشتغل عادي، يعني السرعة ما راح بيكون سريع. أما إذا كان الانبوت كبير، خلينا نقول مثلا 100,000، يعني عدد كبير، لا، insertion sort بتكون بطيئة. عشان كذا لازم نعرف ال time complexity. الحين هذا هو السودو كود حق ال insertion sort زي ما تشوفون هنا. في البداية انتوا عارفين الفرق بين اللوب هيدر واللوب بادي، صح؟ اللوب هيدر اللي هو البداية، اللي مثلا زي هنا for j equals to 2 to a dot length، اللي هو التست حق اللوب، اللي أول statement، هذا اسمه اللوب هيدر. اللوب بادي اللي هي الستيتمنتس اللي داخل اللوب، يعني اللوب ايش راح يسوي؟ مثلا هنا الكي equals a of j، I equals j minus 1، الوايل، هالستيتمنتس كلها داخل اللوب نسميها اللوب بادي. اما اللوب هيدر اللي هو اول شيء for j equals، هذا اللوب هيدر، صح؟ في البداية the loop header executes n plus 1 times if the counter starts from 1 to the last element. يعني خلنا نقول مثلا في for loop I مثلا تساوي 1، من I تساوي 1 إلى I تساوي 3 مثلا، فنقول I تساوي 1 I is less than or equal to 3 I plus plus، صح؟ الكاونتر بيزيد في كل iteration، بيزيد I بتصير 2، I بتصير 3، I بتصير 4. إذا صارت 4 بيدخل التست I equals 4 I is less than or equal to 3 لا، صح؟ بالتالي اللوب بادي ما راح يشتغل، الستيتمنتس اللي داخل اللوب ما راح تشتغل. بس اللوب هيدر اشتغل كم مرة؟ اشتغل 4 مرات، صح؟ لما الآي كانت 1، لما الآي كانت 2، لما الآي كانت 3، لما الآي كانت 4 لما الآي صارت 4 خلاص قال لنا لا، 4 مو أصغر من 3، مو أصغر أو تساوي 3، بالتالي اللوب بادي ما راح تشتغل. خلاص، مهم جدا أن تعرفون هالشيء هذا. إذا اللوب كاونتر بدأ من 1 إلى آخر عدد، نقدر نقول إن اللوب هيدر تشتغل n plus 1 times، صح؟ بس في الانسرشن سورت j اللي هو الكاونتر j equals to 2، يعني بدأ من العدد الثاني، بالتالي ما نقدر نقول إن اللوب هيدر هنا تشتغل n plus 1 times، لا، لأن الجي ما بدأ من 1، بدأ من 2، بالتالي نقول إن اللوب هيدر هنا تشتغل n times شنو 1. خلاص، الحين ندخل في اللوب ستيتمنتس. زي ما قلت اللوب هيدر يشتغل مرة أكثر من اللوب بادي، فاللوب هيدر بتكون أقل بواحد، اللوب قصدي الستيتمنتس اللي داخل اللوب بادي بتكون أقل بواحد. يعني الكي equals a
of J هذه بما أن الفور لوب header تشتغل n times statements اللي داخل الفور لوب تشتغل n minus 1 times. هنا statements excluding loops بعدين بنجي اللوب in the loop body are executed n times if the counter starts from 1. الحين الكاونتر بدأ من 2 صح؟ بالتالي n minus 1. ضروري مهم جدا انكم تفهمون هالنقاط. الجي بما أنه بدأ من الاثنين اللوب هيدر بشكل عام تشتغل مرة واحدة أكثر من اللوب بادي. ليه؟ لأن المرة الأخيرة اللي تشتغل فيها اللوب هيدر هو الفولس كونديشن، هو الكونديشن اللي خلاص بسببه ما تشتغل اللوب بادي، نوقف اللوب قصدي خلاص. واللوب بادي راح تشتغل مرة واحدة أقل من اللوب هيدر. خلاص خلصنا من اللوب هيدر. الفور لوب هذه كم مرة تشتغل؟ الأول statement عرفنا إنه يشتغل n minus 1 times صح؟ أقل بمرة من اللوب هيدر. الآي هذه عرفنا إنها تشتغل n minus 1 times. الحين نجي عند الوايل لوب. كم مرة تشتغل الوايل لوب؟ طبعا هالشي يعتمد على العدد نفسه، هو كيف ترتيبه. لو تلاحظون شوي بس خلنا نرجع للدرس اللي راح. لو تلاحظون هنا جي لما كانت 2 الوايل لوب هيدر اشتغلت كم مرة؟ المرة الأولى، المرة الثانية صح؟ مرتين، اشتغلت مرتين لما الجي كانت تساوي 2. الوايل لوب بادي الستيتمنتس اللي داخل الوايل لوب هالاثنين كم مرة اشتغلوا؟ هنا مرة، هنا ما اشتغلوا صح؟ بالتالي اشتغلوا مرة واحدة أقل من اللوب هيدر. خلاص؟ اللوب هيدر الوايل لوب هيدر اشتغلت مرة ثانية صح؟ المرة الثانية اللي لما الشرط ما تحقق، بالتالي ما دخلنا في اللوب بادي صح؟ هنا يعني اللوب هيدر اشتغلت مرتين، اللوب بادي اللي الستيتمنتس هذه اللي بالأحمر اشتغلوا مرة واحدة. خلاص؟ طيب هذا لما كان العدد 3. طيب خلينا نشوف لما كان العدد 6. لما كان العدد 6 جي كانت تساوي 3. الوايل لوب اشتغلت مرة، الوايل لوب هيدر اشتغلت مرة واحدة صح؟ ما دخلنا الوايل لوب بادي صح؟ هنا ما دخلنا الوايل لوب بادي. ليه؟ لأن الشرط ما تحقق، الشرط الثاني هنا ما تحقق، بالتالي ما دخلنا في البادي حق الوايل لوب. خلاص؟ الحين للواحد لما الجي كانت تساوي 4 الوايل لوب انتبهوا الوايل لوب اشتغلت كم مرة؟ 4 مرات صح؟ 1 2 3 4 صح؟ الوايل لوب بادي كم مرة اشتغلوا؟ 1 2 3 صح؟ 3 مرات. أما ليه؟ لأن الستيتمنتس في اللوب بادي تشتغل مرة واحدة أقل من اللوب هيدر. اللوب هيدر اللي هو while I is bigger than 0، هذا هو اللوب هيدر. خلاص؟ فعرفنا من المثال اللي شرحته قبل شوي إن الوايل لوب هيدر اشتغلت كم مرة؟ على حسب الرقم. في المرة الأولى اشتغلت مرتين، في المرة الثانية اشتغلت مرة، في المرة الأخيرة اشتغلت 4 مرات. هذه الوايل لوب هيدر. انتبهوا الهيدر اشتغل هالمرات. فالسميشن حق الأرقام هذه هو عدد المرات اللي تشتغل فيها الوايل لوب هيدر مو البادي. خلاص؟ الحين البادي حق الوايل لوب كم مرة اشتغل؟ لو تلاحظون في المثال اللي شرحته اللي وريتكم اياه قبل شوي، الستيتمنتس
اشتغلت مرة واحدة أقل من يعني اللوب بادي اشتغل مرة واحدة أقل من اللوب هيدر، صح؟ فلما اشتغل اللوب هيدر مرتين، اللوب بادي اشتغل مرة. لما اشتغل اللوب هيدر مرة واحدة، اشتغل الستيتمنتس اللي داخل اللوب بادي اشتغلت ولا مرة، صح؟ وهكذا. المرة الأخيرة الوايل لوب هيدر اشتغلت 4 مرات، الستيتمنتس اللي في الوايل لوب بادي اشتغلت 3 مرات. فخلاص السميشن، فالمجموع حقهم هو عدد مرات اللي تشتغل فيها الستيتمنتس داخل الوايل لوب. خلاص فهمتوا؟ ان شاء الله فهمتوا. خلاص الحين يلا خلينا نجمع المعلومات اللي استنتجناها قبل شوي. في البداية هنا for j equals to 2 to a dot length، الكوست افترضنا انه عدد ثابت سميناه C1 للستيتمنت الأول، وللستيتمنت الثاني C2 وهكذا. عرفنا ان الفور لوب هذا اشتغلت n times. ليه؟ لان الجي بدت من 2، ما بدت من 1، بدت من 2، بالتالي قلنا n. طيب الكي اللي هو الستيتمنت اللي داخل الفور لوب اشتغل n-1 times، وهنا الكوست قلنا C2. الاي بعد نفس الشيء مو مشكلة. الوايل لوب هيدر عرفنا ليه summation عدد المرات اللي تشتغل فيها لكل عدد، لكل j iteration for every j iteration. عرفنا المجموع summation لكم مرة اشتغلوا. الستيتمنتس هذه اللي داخل الوايل لوب اللي هو الوايل لوب body، عرفنا انها اقل بمرة من الوايل لوب، صح؟ وهنا نفس الشيء. هنا نفس الشيء بعد. الستيتمنت الأخير اللي هو تبع الفور لوب مو تبع الوايل لوب هذا، فنقول n-1 times. خلاص الحين the running time. شلون نحسب ال running time؟ اللي هو مجموع ضرب الكوست مع التايمز اللي هو عدد المرات. فهنا C1 نضربها ب n، C2 نضربها ب n-1 وهكذا، صح؟ بعدين المجموع حقهم. الحين لكل خوارزمية، لكل algorithm 3 حالات، اللي هو ال best case running time اللي هي أفضل حالة للخوارزمية، في ال average case running time، في ال worst case running time اللي هي أسوأ حالة للalgorithm. الحين نجي لل best case running time. ال best case running time لل sorting algorithms هي لما الاري تكون مرتبة already. خلاص فالالجوريثم ما ترتب الأعداد، هي مرتبة وجاهزة. because the array is sorted no shifting is required. شوفوا هنا 1 2 3 4 5، خلاص ما راح نسوي shifting للأعداد، صح؟ بالتالي الوايل لوب عرفنا من الدرس اللي راح ايش فايدة الوايل لوب، هذه هي اللي تسوي shifting، صح؟ الستيتمنتس هذه هي اللي تسوي shifting. بما أن ما في shifting في البيست كيس لأن الأري مرتبة، الستيتمنتس اللي داخل الوايل لوب ما راح تشتغل، خلاص؟ بس الوايل لوب هيدر، الوايل لوب بادي ما راح يشتغل، بس الوايل لوب هيدر راح يشتغل. ليه؟ لأن أساسا الوايل لوب هيدر، اللوب بشكل عام اللوب هيدر يشتغل مرة واحدة أكثر من اللوب بادي. بما أن اللوب بادي ما راح يشتغل يعني 0، اللوب هيدر بيكون 1، صح؟ وهذا الستيتمنت اللي هو تبع الفور لوب. because the array is already sorted and the while loop header is executed only once اللي شرحته لكم قبل شوي. بما أن الوايل لوب هيدر
ما اشتغلت إلا مرة واحدة بتصير زي الستيتمنتس اللي تبعت الفور لوب العادية اللي ما هي لوب، زي الكي equals to a of j، بتصير زي كذا الوايل لوب header لأنها اشتغلت مرة واحدة، لأن ما في shifting. خلاص، بالتالي best case running time is نفسها الفور لوب ما تغيرت هنا. لما جينا عند الوايل لوب تغير. الوايل لوب هيدر اشتغل مرة صح، الوايل لوب بادي الستيتمنت الأول اللي داخل الوايل لوب بادي ما اشتغل ولا مرة، يعني 0. الستيتمنت الثاني في الوايل لوب بادي ما اشتغل ولا مرة، بالتالي 0، وهذا الستيتمنت الأخير. الحين جمعنا الكونستنس مع بعض في n، جمعنا الكونستنس هذه مع بعض. خلاص نحول الكونستنس هذه نسميها a في n. لازم الستاندرد فورم للإيكويشنز a في n زائد b، لأن خلاص قلنا الكونستنس هذه كلها بنسميها a، قلنا الكونستنس هذه كلها بنسميها b، صح؟ اللي هي linear equation صارت. بالتالي ال time complexity ال best case running time اللي هي t of n equals big O of n. ليه قلنا big O of n؟ ما راح أشرح ال big O asymptotic notations، هذه لها chapter خاص. بس هنا ليه قلنا بس ال n؟ ليه أخذنا n من المعادلة هذه؟ لأن هنا when expressing a function in terms of big O theta نهتم فقط بالحد الأكبر ولا نهتم بالأرقام. خلني أرجع. هنا أهم شيء اللي هو وش أكبر حد عندنا هنا اللي هو ال n، صح؟ بالتالي قلنا n. طيب والكونستنت، خلينا نشوف المثال هذا عشان تفهمون ليه ما نهتم بالكونستنت، الأعداد الثابتة ما نهتم فيها وبس نهتم بالحد الأكبر. خلينا نشوف المثال هذا، المعادلة هذه 4 في n أس 4 زائد 6 في n تربيع زائد 100,000، صح؟ خلينا نقول إن n تساوي 100. ال n تكعيب، لا ال n أس 4 هذا هو، ال n تربيع هذا هو، وهذا هو الكونستنت. لو لاحظنا وش أكبر عدد هنا اللي هو هذا الحد الأكبر اللي هو هذا، صح؟ بالتالي ناخذ الحد هذا نقول هذا هو اللي يأثر على معدل نمو الخوارزمية، صح؟ بس العدد هذا الكونستنت اللي هو العدد الثابت 4 مو مهم، ترى مو مهم، ما له ذاك الأهمية. أهم شيء لو تلاحظون هنا وش أكبر عدد اللي هو ال n أس 4، هذا أكبر عدد هنا. بالتالي ناخذ n أس 4 لحالها هنا، ما نهتم بالكونستنت الأعداد الثابتة ما نهتم فيها، وما نهتم بالحدود الصغيرة، نهتم بأكبر حد. وش أكبر حد ناخذه من غير الكونستنت leading constant. هنا الإكزامبل هذا express the function اللي هو هذا in theta notation. الجواب أكبر حد اللي هو n cube، وما نهتم بالكونستنت والتقسيم 1000 ما نهتم، على طول ناخذ n cube اللي هو theta of n cube. هذا هو الجواب. خلاص. حين worst case running time occurs when the array is reverse sorted، اللي هو لما الاري تكون مرتبة بالعكس، يعني مثلا ترتيب التنازلي احنا نبي تصاعدي زي كذا. فالحالة اللي بيتغير وشو اللي هو في البست كيس الوايل لوب هيدر اشتغلت مرة، صح؟ لا الوايل لوب بادي ما اشتغل ولا مرة. بس هنا لا، العكس. هنا لا مو العكس هنا الوايل لوب هيدر راح تشتغل
نفس عدد مرات الجي. شلون؟ مثلا العدد الأول اللي هو j equals 2 صح؟ j equals 2 محتاج مثلا خلينا نقول إنه مثلا هذا 4 j equals 2 محتاج إن نحطه مكان 5 يعني يحتاج shift 1 صح؟ statements الشيفت هي اللوب بادي صح؟ يعني اللوب البادي الحين بيشتغل مرة بس اللوب هيدر بتشتغل مرتين صح؟ لأن عرفنا ان اللوب هيدر تشتغل مرة واحدة أكثر من اللوب بادي. بالتالي ال T of J هذه بتساوي ال J نفسه اللي هو عدد المرات اللي بتشتغل فيها اللوب هيدر هو نفس عدد هو نفس الجي نفس عدد الجي. يعني إذا كان الجي 2 هنا اللوب الوايل لوب هيدر تشتغل مرتين. هنا مثلا الجي equals 3 الوايل لوب هيدر تشتغل 3 مرات وهكذا. يلا الحين عرفنا ان التي نقدر نكتبها جي. يلا نحسب ال worst case running time. T of n يساوي C1 في n زائد C2 في n minus 1 زائد C3 في n minus 1 زائد summation of j. summation هذه حقت الجي نقدر نكتبها بهالمعادلة. summation of j تساوي هالمعادلة. المعادلات هذه الفورمولاز هذه معطاة بالاختبار. خلاص summation of j minus 1 اللي هي هذه المعادلة. خلاص نعوض نحط المعادلات مكان السميشن. خلاص الحين C2 نضربها بN بعدين ندخلها داخل القوس. C2 نضربها بN نضربها بواحد C3 نضربها بN نضربها بواحد وهكذا. C4 نضربها بN في N plus 1 على 2 ناقص 1 ندخل C4 يعني داخل الأقواس. C5 بعد نضربها C6 والC7 بعد نضربها باللي داخل الأقواس. خلاص ضربنا الأعداد. شو نسوي؟ نجمع الكونستنس مع بعض. خلاص جمعنا الكونستنس مع بعض هنا جمعنا الكونستنس المضروبة بN تربيع جمعنا الكونستنس المضروبة بN وجمعنا الكونستنس اللي مو مضروبة بلا n تربيع ولا n. وهذه هي المعادلة النهائية أو الفانكشن النهائية. فانكشن t of n لازم نكتبها بهالصورة. ال a تمثل الكونستنس المضروبة ب n تربيع. ال b تمثل الكونستنس المضروبة ب n وال c هي الكونستنس اللي مو مضروبة بشيء. خلاص والحين big O notation نقول t of n تساوي big O of n تربيع. ليه n تربيع؟ شرحت لكم في البداية. ناخذ الحد الأكبر. خلاص الحين نجي لل average case running time. ال average case running time هي بين ال best case وال worst case في النص. بالتالي نقول t equals j over 2 هنا. خلاص الحين نحسب ال running time لل average case. نفس ال worst case الفرق إن بدل j نقول إن j over 2. بالتالي بس نضرب j بنص فهنا C4 على 2 طلعنا النص برا. خلاص إن المفروض j over 2 بس طلعنا النص برا. وهنا C5 over 2 طلعنا النص بعد برا. C6 over 2. خلاص نفس الطريقة نفس الشيء. هنا C4 over 2 ندخلها على الأقواس نضربها. C5 over 2 بعد نضربها. C6 over 2 نضربها ب n في n minus 1 على 2. خلاص نجمع الكونستنس المضروبة ب n تربيع نجمع الكونستنس المضروبة ب n نجمع الكونستنس اللي مو مضروبة بشيء. هذه هي الفانكشن t of n equals to نفس ال worst case في النهاية.
لأن الكونستنت هذا في النهاية بنسميه A و B و C، فما فرقت ال C4 over 4 C5 over 4 ما فرقت بدل C5 over 2، لأن في النهاية الكونستنت بنسميه A و B و C. خلاص. حين ال big O notation بنقول T of N يساوي big O of N تربيع. وبكذا خلصنا درس اليوم. إن شاء الله استفدتوا، إن شاء الله انكم فهمتوا، وأشوفكم في فيديو قادم إن شاء الله. مع السلامة.